أيها الآباء، لا تعتذروا بضيق أوقاتكم فتكونوا كمن يضحك على نفسه، فقد كان الصحابة يفتحون العالم ثم يعودون إلى بيوتهم فيفتحون قلوبهم ويحسنون تربيتهم ويورثونهم دينهم وأخلاقهم. فعودوا إلى بيوتكم، العبوا مع أولادكم وقصوا عليهم واستمعوا كثيرا إليهم، اتركوا من أجلهم هواتفكم وتفرغوا من أجل هؤلاء الأبرياء عن بعض مشاغلكم. أوقفوا الدنيا كلها من أجل فلذات أكبادكم، فدعاء أحد الصالحين أو الصالحات منهم لك بعد موتك في قلبه قائلا: رب اغفر لي ولوالدي خير لك من جميع التفاهات التي شغلتك عنه.